السلام عليكم متتبعين قناه زيم كوزين فاسيل، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا كلشي بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نقدم لكم اكله خفيفه وزوينه يعني، وما كتحتاجش بزاف المكونات، وفي نفس الوقت ما كفياش بزاف الروينه. كنحتاج لهاد الاكله هذه. عندي صدر الدجاج، عندي كيلو ديال صدر الدجاج مقطع على هذا الشكل هذا، واللي بغى يدير الفخاد ديال الدجاج يديرهم. انا فضلت ندير هكذا هاد صدر الدجاج. عندي هنايا 4 ديال الفلفلات، وعندي 2 كيلو ديال البطاطا اللي صغيره كاع بزاف بحال هذا الشكل هذا. غادي وتكون مغسوله مزيان. انايا غسلتها مزيان وغادي نخليها غادي طيب على هذا الشكل هذا. غادي طيب بحال هكذا، ما غاديش نقطعها وطيب القشره ديالها. وعندي هنايا 2 دنجالات كبارين مقطعين شرائح على هذا الشكل هذا. عندي شويه ديال الليمون ولا السيترون والتوابل. عندي هنايا هيرب دو بروفونس، وعندي بازيليك. يعني هيرب دو بروفونس فيه بزاف ديال سميتو الزير، الزعتر، يعني فيه كاع هذوك الاعشاب المنسمه. وعندي هنايا السودانيه والملح على حسب الذوق. وعندي سميتو الابزار، الزرع ديال القزبر. 1 kg d'escalope coupé comme ça tranche, d'aubergine grande comme ça coupé tranche aussi, un peu de tranche de citron, 2 kg de pommes de terre et les poivres comme ça 4, 1 kg de pommes de terre, j'ai oublié, et le sel, huile d'olive 60 ml, coriandre, paprika piquant, herbe de Provence et basilic. غادي ندير هاد الصدر ديال الدجاج كي كتشوفوا. غندير عليه شويه الزيت، وغادي ندير عليه هاد هيرب دو بروفونس وشويه ديال السودانيه، والزراعه ديال القزبر مطحونه، بازيليك، الحبق. وغادي ندير الملحه على حسب الذوق دائما. وغادي ندير شويه د العصير ديال الليمون كي كتشوفوا. غادي نخلط مزيان هذا الشيء هذا. كتشوفوا غادي نخويهم في واحد الظرف في هاد الطاوه على هاد الشكل هذا. من بعد غادي نجيب طاوه كبيره، غادي ندير فيها سميتو الزيت، داك 60 ملل. خديت منها 2 معالق كبارين باش درت في صدر الدجاج. غادي ندير هاد السودانيه كتشوفوا، الزريعه ديال القزبر، هيرب دو بروفونس، والحبق. نسيت ما وريتكمش. غادي البطاطا هادي والدنجال غادي ندير معاهم واحد المعلقه كبيره ديال الجلجلان، كيعطي واحد المذاق زوين. وكي كتشوفوا الجلجلان كيكون فيه الفيتامين. هانتوما درت 2 معالق ديال الجلجلان.
غادي ندير شويه ديال الملحه، دائما الملح على حسب الذوق. غادي نخوي فيه هذيك البطاطا، غادي نخلطها مزيان. هانتوما كتجي على هذا الشكل هذا. كنجيب واحد الطاوه كبيره كنخوي فيها هذيك البطاطا اللي كتشوفوا على هذا الشكل هذا. كنخليها على جنب وكندير هذاك البنجال حتى هو. نخلط مزيان مع هذوك المكونات. كنتمنىكم تجربوا هذه الاكله، هذه كتجي زوينه بزاف ولذيذه في نفس الوقت. كنديرها مع الطرف ديال صدر الدجاج، وكندير الفلفل بنفس الطريقه حتى هو. كنديروا داك الزيت كنخلطو مزيان، كندير فيه هذوك التوابل لداخل باش كتدخل فيه هذيك البنه وداك اللذه. على الشكل هذا غنخليه على جنب. كتشوفوا كنجيب البنجال وكنستفو هكذا حدا صدر ديال الدجاج على هذا الشكل هذا. كيجي زوين بزاف وكيجي بنين في نفس الوقت. كتجي اكله خفيفه هكذا ومنعشه. كي كتشوفوا البطاطا هذه عاوتاني حتى هي غادي نكحزها شويه، ندير حداها هذوك الفلفلات. هانتوما اكله خفيفه وظريفه وما فيهاش بزاف الروينه. هاني دابا غادي ندخل كلشي هادشي للفران ونخليه حتى يطيب ونخرجوا ملي غادي يطيب ونتلاقاو. غادي نقول لكم شحال غادي يدي ليا ديال الوقت. وهاد صدر هاد الليمون هذا غادي نديرو على صدر ديال الدجاج كي كتشوفوا على هاد الشكل هذا. حتى هو غادي نخلطو شويه مع داك، نديرو في هاد الباسين هكذا. هكذا ياخذ حتى هو شويه ديال التوابل على هاد الشكل هذا. هاني غادي ندخلهم للفران ونقول لكم الوقت ديال يعني الطياب شحال غادي ياخذ ليا. كي كتشوفوا دابا غادي نقدم لكم لاصوص اللي غادي نقدم مع هذاك الطبق. كنحتاج هنا كنور، حبه ديال الكنور، جوج ديال الصفر ديال البيض، و50 غرام ديال الزبده، ومعلقه كبيره ديال المعدنوس. بوغ لا صوص كنور دام د البنه، كنور دو جون دوف، 50 غرام دو بور، une grande cuillère de persil. غادي نحيد هاد صفر البيض والملحه بطبيعه الحال لو سيل. كنعزر غير الصفر، كندير غير الصفر ديال البيض، الابيض ما كنحتاجوش، غادي نخليه حتى ندير به شي حاجه اخرى. un peu de sel. غادي ندوب هاد الزبده هادي، غادي ندوز ندير صفر البيض فوق النار. غادي تتبعوا معايا. كي كتشوفوا انا درت هذاك الصفر ديال البيض، نزيد عليه هذاك كنور كي كتقولوا. كي كتشوفوا كنخلط مزيان هكذا، كنشعل النار، كتكون النار ناقصه، وبقى كنخلط. انا درت داك الزبده كتذوب ليا في الميكرون كيف تشوفوا، وكنبقى هكا مع التحريك مستمر.
ودائما بحال هكذا لاصوص على حسب الغرفه اللي عندكم، على حسب الماكله، يعني واش تفصيل كبير ولا صغير ولا. المهم الا كانت عندكم هكذا سميتو زيدوا البيض، ديروا 4 ديال البيضات و125 غرام ديال الزبده ووحده ضامه ديال البنه ولا وحده ونص، يعني على حسب كل واحد. كنبقى نخلط هكذا باش ما كتفورش ليا هذيك الزبده، يعني هذاك لاصوص ما كتفورش، كتبقى هكذا مطلوقه كي كتشوفوا. دابا غادي نزيد عليها الزبده ونبقى كنحرك. الزبده عندي سخونه كي كتشوفوا، كنضيفها عليها وكنبقى كنحرك حتى كتعقد ليا. كي كتشوفوا كنستمر هكذا في التحريك حتى كتعقد ليا هاد لاصوص، ونتلاقاو من بعد. كي كتشوفوا من بعد ما عقدت ليا هاد لاصوص ديالي مع التحريك مستمر يذوب داك الكويرات وداكشي كلشي، غادي نطفي عليها. كي كتشوفوا انا طفيت عليها النار، كنزيد عليها هذاك المعدنوس وكنبقى نخلط على هذا الشكل هذا. ها هي لاصوص ديالي واجده، هانتوما كيجي على هذا الشكل هذا. غنخليها حتى تبرد ويطيب ليا هاد سميتو الدجاج وهذا صدر الدجاج والبطاطا اللي راني دايره. كي كتشوفوا البطاطا ديالي وداكشي ها هي طابت، كتجي على هذا الشكل هذا. كي كتشوفوا كتجي طايبه زوينه هانتوما. والفلفله ها هي، وصدر الدجاج عاوتاني حتى هو كيجي على هذا الشكل هذا، والدنجال هانتوما الحامض، يعني كلشي كيجي زوين. دابا بقى ليا الا غادي نقدمو. شوفوا الطريقه الشكل النهائي ديالو كيفاش غادي نقدمو. هما الشكل النهائي ديال البلاطو ديالي. نبعد شويه باش نوريكم كيفاش كيجي. كنحطو بحال هكذا. هادو لي لاصوص اللي درت معكم، كتجي زوينه ولذيذه بزاف، كتجي غزاله، كترافق هكذا. ديروها مع يعني مع صدر الدجاج كيجي شويه ناشف. كاين اللي بغى لاصوص كيدير لاصوص، يعني كل واحد وعلى حسب الذوق ديالو. هانتوما كنقدموها بحال هكا. الفلفله درتها هكذا في الجنب، درت حداها البطاطا، ودرت سميتو هذاك لي سكالب ولا صدر الدجاج هكذا في الوسط. درت فوقو هذاك الليمون ولا السيترون كيجي زوين بزاف. والدنجال هكا درتو في الطرف. ابخي كل واحد يهز ويدير في الطبسيل ديالو، ولا تاكلوا هكذا مجموعين في طبسيل واحد، كيبقى اختياري لكل واحد. ولي صوص كي كتشوفوا هكذا، وكنرافقوا مع الشلاضه ديال الطابولي كتجي زوينه على هذا الشكل هذا، بارده وبالصحه والراحه. الا عجبتكم الفيديو ما تنساوش تبارطاجيوه وتابونيو في الفلاشيت ديالي، ونتلاقاو فيديو جديد مع وصفه جديده. كي كتشوفوا دائما كنقدم لكم داكشي زوين ولذيذ وخفيف في نفس الوقت. السلام عليكم.